السلام عليكم ورحمة الله، وياكم خالد محسن. درس اليوم هو عن حساس ال DHT أو حساس درجة الحرارة والرطوبة. مثل ما تعرفون هذا الحساس يقرأ لي الهيوميديتي، الرطوبة ودرجة الحرارة. طبعا أنا اليوم حربطه على الأردوينو وأشغله عن طريق برنامج اللافيفيو. طبعا راح أربط اثنين من هذا الحساس، هو DHT أربطه على البن رقم 2 ديجيتال، و DHT الثاني أربطه على البن رقم 3، وكل واحد راح أقرأ التمبرتشر مالته والهيوميديتي. طبعا بالبداية لازم أني عندي الملفات مال DHT أو الليفا بيس مال DHT11. تقدرون تكتبون بالإنترنت DHT11 Arduino Labview Interface Library، حتلقوها بالإنترنت وتنزلوها. هنا البلوك دايجرام اللي عندي مثل ما تشوفون، هذه DHT، وهنا عندي مقياسين temperature و humidity. ما أعتقد بيه شي صعب. هنا عندي اختلاف واضح بين الحساسين. بالنسبة لدرجة الحرارة تقريبا هاي 25، يعني قد هاي 27.5 تقريبا، وهنا عندي 25 ضبط. بينما الهيوميديتي هنا عندي تقريبا 20، وهنا عندي تقريبا 40. طبعا أنا الحساسين اللي هو هذني من مصدرين مختلفات، يعني هذا اشتريته ب$5، هذا اشتريته ب$3000 هذا مربوط على البن رقم 2 اللي يقرالي هذي وهذي، واللاخ مربوط على البن رقم 3 اللي يقرالي الهيوميديتي 20 ودرجة الحرارة 25. هسه مثلا إذا أخلي إيدي على هذا، خلينا نشوف شلون راح يصير عندي اختلاف. لاحظ الرطوبة ازدادت، ودرجة الحرارة أيضا ازدادت. إذا أخلي إيدي على هذا، لاحظ شلون ازدادت الرطوبة. ودرجة الحرارة أيضا ازدادت. الربط جدا بسيط، ما بيه أي إشكال. اللي هو الأوتبوت مال الحساس يجي على أي بن ديجيتال تريده، والفي سي سي والجي ان دي مربوطات كل من على مصدر الموجود بالأردوينو. طبعا هذا يختلف على هذا، نوع الجودة والسعر. هذا كل ما بالفيديو اليوم. تحياتي لكم، شكرا جزيلا لكم.